السلام عليكم الشباب. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنوريكم واحد جوج نيتشات اللي تقريبا ما عليهمش منافسه بزاف، تقريبا المنافسة شبه منعدمة، فيهم ارباح طالعه بزاف. يعني ال commande تقدر تخرج ما بين 1000 درهم حتى ل 2000 درهم ديال الارباح. بالنسبة لاول niche وهو هذا ديال السفر، يعني niche تقريبا ديال السفر، حقائب ديال السفر، يعني كتبيعهم الناس اللي businessman، الناس اللي يعني كتحب السفر، يعني vraiment كيكونوا برودويات high ticket، يعني برودويات واعرين، برودويات ال qualité ديالهم زوينة بزاف. يعني مثلا بحال هاد ال produit داير 1500 درهم، déjà ال qualité ديالو غتكون واعرة تقريبا. هذا راه يعني التخصص مثلا بحال هاد المتجر، الحاجة اللي تركز عليها هو ان المتجر ديالك يكون branding، يعني القيمة ديال المنتوج تبان انه كيستحق مثلا هاد الثمن. يعني مثلا هاد ال sac يبان انه كيستحق هاد 1300 درهم. الحاجة اللي تركز عليها تاني، ركز على المتجر يكون يعني واضح، يكون داكشي باين، التصاور يكونوا زوينين. Vraiment هاد المنتجات موجودين في السوق، يعني تقدر تشريهم او تقدر حتى تصاوبهم، ولكن من الاحسن في الاول غير تشري بين ما تيسرات لك الامور. Déjà هاد المنتجات الكليانات ديالهم موجودين، يعني هما اللي كيشريو مثلا هاد السيكان ديال 1500 درهم، 1600، ارباح كتكون طالعه بزاف. مثلا بحال هاد ال sac à dos كتلقاه داير 200 درهم او 250، كتبيعيه ب 700 درهم. مثلا هذا داير 600 درهم، كتبيعيه نتايا ب 1200، يعني ارباح طالعه بزاف. ال client ديالهم يعني الله يعمرها دار. تركز مثلا على بحال هاد المتجر، تحط فيه واحد 30 produit ولا 40 vraiment، وتبدا التسويق ديالك عليه. يعني ما غيطلبش منك شي حاجة اللي تكون كبيرة بزاف في الاول، تقدر تبدا غير ب4 برودويات ولا 5 في المتجر. الحاجة اللي تركز عليها هو ان المتجر يكون كما قلت لك يكون vraiment كيبين ال qualité ديال المنتوج. مثلا هذا كنجيو هنا، مثلا هذا مثلا الدراري يقدروا يكونوا يبيعوا غير 300 درهم او 400 درهم. Vraiment انت ملي كتحطيه مثلا بحال هاد المتاجر كتبان القيمة ديالو. المتجر عندك تخدمي بالفرنسيه، تستهدف الناس يعني وعندها ميزانية طالعه. Vraiment كاين هاد store هذا déjà بغيتي تضرب فيه طلع سميتو داكسام. كاين واحد store اخر هو اللي لقيت، هذا تا هو التخصص ديالو نفسه، يعني تقريبا سميتو اوكسام، يعني نفس ال niche تا هو، يعني تا هو les valises مثلا برودويات كيكونوا غالي، يكون مزيان، ال retour قليل. هذا هو اللي كاين ديال الحقائب. يعني vraiment في ما يدار هاد ال niche، خاصو غير تركز يعني على les détails ديال المتجر عندك، vraiment خاصو يكون زوين كيبين القيمة ديال ال produit. بالنسبة لل niche الثاني déjà انا كنت خدام فيه، vraiment فيه ارباح لي واعرة بزاف، يعني ارباح تقريبا حتى 3000 درهم، 4000 درهم في ال commande، يعني كتبدا من 500 درهم، 400 درهم. هذا هو ال niche ديال السولار، الطاقة الشمسية. Vraiment هنا ال client عندك كيكون يعني ما كيجيش ياخذ غير واحد، مثلا كتلقى عنده فيه يقدر ياخذ 4 5. دير مثلا نشوفو هذا كدير دير ليه ال upsell، يعني وحده بثمن، جوج بثمن، 3. متجر سعودي déjà ما فيش هاد اللعيبة هادي. Vraiment ال client ديالو تا هو موجود هنا. يعني كاع الحاجة اللي كتكون يعني ما فيهاش كابليات، ما فيهاش خيوط، غير حاجة يعلقها وتبقى خدامه ليه، déjà كيكون فيها ال demande طالع. هذا تا هو متجر واعر، تركز على المتجر عندك يكون يعني يبان واعر. هذا راه المتجر déjà عنده شوية ناقص، يعني تركز على المتجر يكون بحال المتجر اللي وريتك ديال la valise. الحاجة الاخرى انك تقدر تزيد الكاميرات ديال الطاقة الشمسية، تا هما راه موجودين في المغرب، يعني موجودين. الثمن ديالهم كيبدا من تقريبا من 1000 درهم لكل يعني منتوج ديالها. Vraiment هنا ال client ديالو كيكون كيما قلت لك كياخد بالكثرة، يعني وال client déjà في هاد النيتشات كيكون كيرجع، مثلا يقدر ياخد غير وحده يجربها، ولا عجباتو يقدر يجي ياخد 6 7 8. Vraiment تركز غير على ال qualité، تبيع شي حاجة qualité الناس باش الناس ترجع عندك. Vraiment ما تحطش ليا برودويات هنا اللي يكونوا رخاص بزاف، مثلا الطاقة الشمسية، مثلا تحط ليا produit ديال الطاقة الشمسية يساوي 200 درهم، vraiment داكشي ما صالحش، غادي يدير غير المشاكل مع ال client. تحط برودويات زوينين، تقدر تزيد مثلا نشوف هذا اش عنده، تقدر تزيد هادوك ديال الحدائق، هادوك ديال التزيين يكونوا واعرين، مثلا هادو تقدر تحطهم مثلا 200 درهم، 300 درهم. يعني كتكون ال qualité ديالو مزيانه بالنسبة لهداك الثمن باش كيتباع. Vraiment هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى نكون يعني استفدتوا من هذا الفيديو. بالنسبة اللي بغى يبدا شي niche من هادو، يعني vraiment راه ساهلين، الناس ديالهم راه موجودين في السوق، ارباح مزيانه، تقدر دير غير commande ولا جوج وتمشي تنعس في حالاتك، احسن من انك دير 20 commandes ب produit ات ديال 200 درهم. هذا هو اللي كاين بالنسبة لهذا الفيديو، ان شاء الله نشوفكم في شي فيديو قريب، الله يسخر الجميع.